حدثت هذه القصة في المملكة العربية السعودية، حيث كان هناك شاب يسمى سالم يعيش في مدينة الرياض. وكان سالم شاب في مقتبل العمر، معروف عنه أنه شاب صالح ويحب كثيرا قراءة القرآن والقيام بمختلف الأعمال الصالحة من التصدق على الفقراء ورعاية الأيتام والاهتمام بمتطلبات كبار السن وغيرها من الأعمال التي تدل على أنه شاب متدين ومحب للخير، ولهذا السبب كان الجميع يحبه. وفي يوم من الأيام كان سالم يسير بسيارته على الطريق السريع، وفجأة لاحظ أن الإطار الخلفي للسيارة في حاجة إلى أن يتغير، فقد أوشك أن ينفجر. ولحسن حظه أنه لاحظ ذلك قبل وقوع الكارثة، فتوقف سالم بسيارته على جانب الطريق وقرر أن يقوم بتغيير الإطار بنفسه وعدم انتظار أي مساعدة من أي أحد. وعندما اتجه سالم إلى صندوق السيارة من الخلف ليحضر الإطار الجديد، حدثت المفاجأة الكبرى. تفاجأ سالم بسيارة مسرعة لم يتحكم صاحبها بها جيدا، ترتطم به ليصاب بجروح وكسور كثيرة، وكان الدم يغطي ثيابه. وفي خلال لحظات معدودة حضرت سيارة الإسعاف لتأخذ سالم إلى المستشفى لمحاولة إنقاذه. وبينما كان المسعفان في سيارة الإسعاف محاولين إنقاذ سالم وإبقاءه على قيد الحياة حتى الوصول إلى المستشفى، سمعوا صوتا غريبا يصدر من سالم فاقترب منه. وعندها سمعوا صوت سالم وهو يقرأ القرآن الكريم، وكان صوته جميل جدا لدرجة أن الرجلان المسعفان تأثرا كثيرا بهذا الصوت الجميل. واستمر سالم يرتل القرآن، وكانت الدهشة واضحة على ملامح المسعفين. وبينما كان المسعفين يحاولون إنقاذه وتضميد جراحه ومحاولة وقف نزيف الدماء، توقف سالم فجأة عن قراءة القرآن. وعندما نظر إليه المسعفان وجده قد رفع إصبعه ونطق الشهادتين ليموت حينها فجأة. وهنا لم يتمالك المسعفان الموقف وأخذ يبكيان بحرقة وكأن سالم أحد أقاربهما، ولكن كان للموقف تأثير الكبير على المسعفين. وبعد دقائق معدودة وصلت سيارة الإسعاف إلى المستشفى. أخذ أحد المسعفين هاتف سالم واتصل منه على رقم أخوه الذي تلقى صدمة كبيرة بوفاة شقيقه الأصغر. وعندما حكي المسعف لشقيق سالم ما حدث في سيارة الإسعاف، أخبره شقيق سالم بأن سالم كان هو الوحيد من أخوته الذي يذهب لزيارة جدته في إحدى القرى المجاورة لمدينة الرياض، وأنه كان يحمل معه الكثير من الطعام من أرز وخضروات وحتى الحلوى للأطفال. فقد كان سالم مهتم كثيرا بفعل الخير، وكان الجميع في القرية يحبونه كثيرا، كما أنه كان يلبي احتياجات الأيتام ويزورهم باستمرار ويساعد المحتاج ولا يبخل على أي أحد بأي شيء يحتاج إليه. لم يتمالك المسعف نفسه مرة أخرى وطلب من شقيق سالم أن يخبره عن المكان الذي سيشهد جنازة سالم لكي يحضر الجنازة. وبالفعل كانت جنازة الشاب سالم مشهدا مهيبا يدل على مدى سمعة هذا الشاب الذي أتى إلى جنازته الكثير والكثير من الأشخاص الذين ساعدهم. وعندها قرر إخوة سالم أن يكملوا ما كان سالم يقوم به من أفعال الخير نحو الفقراء والمحتاجين حتى يشعر سالم بالسعادة وهو في قبره. وأخيرا قام الجميع بدفنه ورحلوا عن القبر تاركين هذا القلب الأبيض الذي حزن الجميع لوفاته. فالإنسان في النهاية لا يبقى معه إلا عمله الصالح، ومن الواجب علينا أن نهتم بالأفعال الصالحة، وإن كانت صغيرة فهي عند الله عز وجل تكون كبيرة، ويكافئك عليها بالحسنات التي تدخلك في الآخرة جنات النعيم. فدخول الجنة هو الهدف الذي نرغب جميعا في الوصول إليه، وبالتالي يجب علينا بالعمل الصالح تجهيزا ليوم ندفن فيه تحت التراب ونبقى بدون رفيق أو صاحب. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.